سوري عنتو يبدأ خوين فيديو خجبر كله خص نفاس نيرو ناي سبات دمت خاص لزنبرة حساباتي ست بجيرة خجل زايك الكل نيرة سلازي دقيمة حجون أصفح بلا خزارة بلا حدث بك أنا جنزب يدل الله هو تيك غير يدل الله بالكله حتى يكون انز الزارب زلو نوري يكون انز الزارب زلو بزعبا فريدوم يزارب زلو حرا خون دلي يزبل زلو تقطتات هلو أبيوتو ما عليها زي بلون تقطتات حجي سو بكا كابزوم تقطتات نتس أخوينا كريا يدللون هيوتو حجي كابزوم تقطتات نتس أخوينو خريات تخوينو نزا هيوتو اتو انكو حبزو زخل حيلي مسارحي جنزبي سلاز جنزب يدل له خبل كله بزعبا زنجر زارب زلو هفتم يدل له هفتم مخان مالت نخونتات كم قصصار مالتيو هفتم مخان مالت كل نجارات كاسي أبتحت قصصار كم اتاو مالتيو بقى تتنبرلو تبلعو تساتيو نحك منا قداي ديو قال بمولوسي أبتحت قصصار كم اتاو مالتيو حجي إذا سبزي نز نجار زد أيو زد متزلم بر جنزب سلزم اللي خايكونن الله سبات of course نجنزب جول جيرم ويكأن نجنزب شتو جيرم زخود سبات الله تعناهم أبريسك ندا أتو اليوم ولا نحجي أبريسك ندا أتو نخل نجار ناي حبرة السب نجارات أبريسك ندا أتو سوي لهم ده تحر جنزب ترح زقوي سبات الله بخومينا موتيفيشنال تمرتي بزح زيد القفانة بقول كي مالتي موتيفيشنال تمرتي كونن بقى أن حدث بمسيخة تراسنو مو بدحري بزي لبو بقى جنزب انتسبتي بقى انتس بوانجل انتس بقالة انتس بزتفل علي من قد أبيد كاختو لك مالتي ازي ناي مايند سيت جن ازي جروز مايند سيت ويكا تشينج مايند سيت جن انتايو اتحساسبا خايو زغيرو حجي زوم بقى ندات راسونو زخود سبات افت موداتا اب حدا قايم زاتو بزحات كورينا اينا انتاي كم زسورحو قالملا اي نفلطنينا هامر يزورو V8 يزورو قالبلو حجي بيت ماسرت اتيم تيك توكرات كونيروميا موتيفيشنال تزاربتينا قال زولو مالتيو حجي خومي يكونن حجي جنزب كدلو خلو سب برديت كون كلالو برديت بقى انا حارة خون دليل لخو كابزن نبعلخا حارة خوين كخا نسباتك حارة ختوص خلخا ناب انفستر تغير لخا حدا عابي انتربرنور تخونا لخا خمت تمال زبلنايو صقمات ناي حبرتسب كافتح يختبل كلخا بدحديو بقى عابي انتربرنور يختخون زلخا مالتي حجي ገንዘብ ምድላይሲ ገንዘብ ይደልየ በቃ ገንዘብ የድልየኒ ሀፍታም ከሆናለ ንخብል ከሎ ሰብ በቃ ከተባባዕ ጥራሕ ይዘሉ አጆኻ ንፉዕ በርትዕ ጥራሕ ይخبሃል ዘሎ ምክንያቱ ብዛዕባ ሓርነትካ ዝጸልእ ሰብ የለን ስለዚ እቲ ፑር ማይንድ ሰት ዘሎ ሰብ ገንዘብ የድልየኒ ጥራሕ ይዝብል በቃ ገንዘብ የድልየኒ ሎ እሞ ከዳሕራይከ በቃ ሀፍታም ኮይና ክረአይ ይዝብል ዘሎ ብዛዕባ ህይወት ይኮነን እዚ ግን ብዛዕባ ህይወት እዩ ብዛዕባ ሓርነት እዩ እዝን ክገብር ህይወቴ ኣብ ከምዚ ደረጃ ክሪኣ ይደል ኣለኹ ህይወቴሲ በቃ ካብ ኩሉ ነገራት ሓራ ወፅያ ንኻልኦት ሰባት ግን ሓራ ክተውፅእ ክሪኣ ይደል ኣለኹ ነዚ ኸ ዝሕግዘኒ እንኮት ዝሕግዘኒ ገንዘብ ኢሉ ይዝኣምን ስለዚ ንገንዘብ ከም እንታይ ዝጥቀመሉ ዘሎ ከም መሳርሒ ዝጥቀመሉ ዘሎ ንገንዘብ ኣይኮነን ዘምልኾ ዘሎ እንታይ ዳ ከም መሳርሒ ይጥቀመሉ ኣሎ ነቲ ገንዘብሲ ንሓደ ዓቢ ህንፃ ናይ ፍሪዶም መህነፂ ይጥቀመሉ ኣሎ ከም ማርቴሎ ድዩ ስካርቤሎ ድዩ እዚ እንታይ ካትብሎ መስሓብ ናይ ፌሮ ድዩ ገለ ብዙሕ መሳርሕታት ምሻሎ በቃ ሆሚ ዝጥቀመሉ ዘሎ ስለዚ ገንዘብ ምጽማዕ ገንዘብ ምድላይ ማለት ሓርነት ምድላይ ማለት እዩ
ሓርነት ምድላይ ማለት እዩ ንባዕልኻ ካፍቲ ዘለካ ጭንቀት ወፂኻ ካፍቲ ዘለካ ፀቕጢ ወፂኻ ካፍቲ ዘለካ ናይ ገዛ ክራይ ድዩ ናይ ገለመለታት ፀቕጥታት ወፂኻ ንኻልእ ሰባት ከዓ ካፍቲ ፀቕጢ ንኽተውፅእ ምድላይ ማለት እዩ